اليوم والله فقد من السمبلكسس وحق علي. اليوم حليت حل ما صاير. سيد جاسم كل شو ماكو. يا حسين يقول له حط لك خط وبصفاره على اساس. ويا حسين هو الامتحان اسهل شيء بالعالم، اما الاسالي. هي جتك لو ما جتك؟ شنو جتني والعباس، وهذا التوقعات مالته خرابات. سؤال. تقول جورج قداحي ويا حسين بالتوقعات فقوي. كم مرة امتحنت؟ يا امتحنت. إيه؟ هاي المادة. كم مرة امتحنت كلاب؟ هاي مادة يمكن 10 مرات، 11. هاي كل مرة سالفة. هاي 11 مرة. يلا هسه افتهم شنو، ودول يقولون احط لك خط بالصفارة. والله صفرها. اقض خط بالصفارة. يعني وش بعد دقاق على اساس. هو الله صفرها من فوق هيك. العباس صفرتهن. ها هاي الركنيه. شمالية شمالية. شمالية شمالية بالركن هيك. العباس حطيت فيها الحمس. ولا قل كلفه. ولا قال كلفه، بس عند السمبلكسس. سمبلكسس هذا والله يفقنا منا السنة. حسون حسون مطور.